السلام عليكم l'équipe، j'espère que راكم bien. معكم ناروكس في فيديو جديد. so خاوتي، اليوم راح نديرو unboxing، مانيش عارف تاع مايك، نحس روحي حاجة خشينه، راح ندير unboxing شي صوالح. so خاوتي، قبل نبداو، like and subscribe. هذا الفيديو صراحة اذا انت حاب تبدا صناعة محتوى ولا حيفيدك، اذا كنت تحوس على مايك حيفيدك، اذا كنت ما تحوسش على مايك وما كنت حتبدا صناعة محتوى ماشي حيفيدك، ثم ما تفرجش الفيديو. اذا عم تفرجوا تفرجوا، ديرنا like و abonnez. خاوتي، المايك اللي عندنا اليوم هو كويس، اسمح لي توش، اسمه الهوكو L22، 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 بلا ما نقعدو نتفلسفو ونهضرو ب anglais. So خاوتي، حنديرو unboxing ونديرو test sound، sound test، وهذا ما كان. اصبر، شو قلب الكاميرا هنا هنا مريقلة هكا باش نشوف focus مريقلة. so نحلو يما شاك فين هذا النيلو. okay، نحلوها نحطها في الباطا. اول حاجة شوفوا هنا واش كاين. wait، focus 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 focus. قال لك 2.4 wireless. شنو هذه؟ قال لك يبعد 15 متر، ما علاباليش est-ce que كاينه منها ولا لا. قال لك يشد لك حتى 6 سوايع، فيه 80 milliampère ال batterie تاع والله ما على بالي تاع واش، 600 milliampère battery capacity. ما فهمتش، كاين زوج battery capacity. هذه واقيلا تاع الباطا يتشارجا. شوفوا كيف جاي شغل هذه الباطا تاعهم. focus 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 focus. الباطا تاعهم تحطهم داخل تشارجيو، شغل تشيك، شغل كيتمان. يقول لك 91 غرام، مش عارف واش، charging time يتشارجا في 2 سوايع. okay، we don't give a shit about battery. okay، كفاية نحلو. اوب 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 اوب، ايوه، focus please، focus هنا. okay، هذا كتالوج ما كاش اللي يقراه، بس اذا كنت مثقف وحاب تلعبها مثقف وانت I don't know تحب تقرا شي صوالح قراها، انا ما عندي مدلك. خلينا من يمه، ما يهمنا. شو اللي يهمنا هو المايك. okay، باطتها صغيرة، تخيلتها كبيرة، مش عارف عليها. خلينا من المايك نجبدو هذه، وهنا الصوالح اللي نسحقوهم اللي هما ال adapter تاع من ال type C ال lightning، اللي عندهم ايفون كما انا مثلا. الحل هذا باشن، هذا sticker تاع هوكو. هذو اللي كنا نصيبهم في الصبابط بكري، كي تشري صباط هكا في كرتونة يعطيوك هذايا، نحب نحلهم ونفرغ هذاك اللي داخلهم. هذا sticker خلينا من يما. هذا الكابل اللي يتشارجو بيه، دايما يعطيوك هكا كابل صغير. ورا وين حطيتو هذاك واش دال ثم ها هو ال OTG هذاك تاع ال type C lightning. هذا الكابل خلينا من يما حاليا. وكا تحل كتمان المايك. عندك هذه اللي تجي في التليفون، تدخل هكا في التليفون في chargeur، تشعل الضوء هذه. وهنا عندك المايك الاول، في deux mic. تنحي هذه كي تحب تشارجي، هاي شغل wireless من تحتك، شايف كاين هذيك زوج حديدات توشيو هنا في هادو، تنحيهم منا. وقعت تشعل ال mic، wait، مش عارف ولا مش عايش. هذا الزاوج كيف كيف. okay، شحال عم يتشارجا؟ بقى عندي شارجين هنا. يوري لك، قال ما يبانوش مليح في الكاميرا، ال batterie تاع ال left وال batterie تاع ال right، وفي الوسط ال batterie تاع الباطا شحال راهي مشارجيه. شايف هذه باقي ما تشارجاش، هذه ما تشارجاش، هذه ما تشارجا. وكا نفهمكم مش حكاية هذه او ال mic. ال focus ما مليح كاع. على سبيل المثال نجيبو هذا ايفون 7، نجي ورا ال OTG هذاك. okay، ها هو هنا كيما تشوفوا الحية تاعو هذيك lightning، اسمها type C، ما تدخلش. دير هذه تدخلها هنا هكا، دخلت. focus please. Okay، تمونطيها هنايا، اوبا، تشعل اخضر، تشعل هكا، تجي وتروح، تجبد هكا. كي تجبد المايك تولي خضرا، معناتها مكونيكتي. هكا مكونيكتي. انت واش راح دير؟ حتنحي هذه، تقدر تنحيها هكا، تعلقها normal في حوايجك هكا، تحكم المايك تعلقو ديك هكا في حوايجك، تشوف focus برك. ولا تقدر زعما هذه ديرها تحت حوايجك وزعما تحت تريكو هكا، وهذه تلصقها بفكيرك، شايف؟ المهم، وكان نحبس الفيديو هذا ونعاود نكونيكتي المايك ونشوف شكون qualité لي خير. wait، ونعاود نسقم الكاميرا كيف كانت. شو خوتي، هذه بلا مايك بتسمعوا مليح. اصبر اصبر، ايوا، هذه بلا مايك باه تشفاو على، ايوا، باش تشفاو على الحس تاعي كيف كان داير بلا مايك. ودوك نمونطي المايك وتسمعوا الحس وقولوا لي est-ce que كاين يعني big difference بال mic ولا بلا مايك، وما ما يكونوش دراهمي راح في باطل. So خاوتي، هذا ال test تاع المايك، ما على باليش اذا كاين deux modes، فيه ال noise cancellation وفيه ال normal، ما على باليش هذا شكون فيهم، بصح قولوا لي est-ce que الحس هو مليح كي راني هكا مقرب على فمي. ودوك نسي نعلقو هنا في التريكو. لا، ما حبش يشد. wait، نحي فيها، دير هادي هنا، دير هادي هكا وتلصق. ايوا، مريقلة. قولي est-ce que الحس هكا مليح ولا كيما كان، ولا اوك نسي هكا تبزق القفله تاع ال noise cancellation، وهكا normalement يتبدل الحس. هكا normalement بلا noise، ينحي لك الاصوات تاع برا، بصح شنو يحسك يولي ماشي واضح مليح. هذه ديرها اذا كان كاين طوموبيلات ولا كنت برا في الزنقه تصور، زعما هكا معك واحد هدير interview ولا تعطي له الجهاز زوجة ودير ال noise cancellation فيهم بين زوج وتهضروا. So انا حنسمع الحس تاع المايك ونقول لكم شكون خير بالنسبه لي، يعني كيف جاتني. So l'équipe، شفت الفيديو تاع بالمايك ولي بلا مايك وبانت لي بلي لي بالمايك خير. انت تقول لي بين بلي تقول بلي بالمايك خير وما شاف. لا لا، خاطرش بلا مايك كان كاين شغل صدى الصوت بزاف، بصح بلا مايك لا لا، مريقله. بصح واش هنا كاين مشكل انه كي كان قريب على فمي هكا الحس كان clean، بصح غير بعدته هدرته هنا ما كانش يبان مليح الحس. هذه حاجه سلبيه، شغل ما يحكمش الحس البعيد. هذا ما كان خوتي. ال prix تاعو راهو يدير normalement 630 في ال site تاع هوكو الجيريا. تحبوا نخلي لكم ال link تاعو في ال description، اللي حاب يشريه، اللي حاب يشري براسك يا اخو، ما عندي مدلك، انا نكسر خاوتي. المهم، هذا ما كان خاوتي، هذا هو الفيديو تاعنا. ان شاء الله عجبكم. متنساش like، subscribe. خلينا نحكوا ايه، نقول لكم صحيتو على 100 abonnés، retard شويه mais معليش، صحيتو على 100 abonnés. ان شاء الله نكملوا ال 200 كيف كيف، والسلام عليكم، peace out.